السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شخباركم؟ لاباس عليكم؟ كنجيبو زرعة الكتان، 2 دراهم ولا 3 دراهم، كديريهم في مقلة تكون ما كتلصقش، تسخن شوية، حيت زرعة الكتان كتولي طير من المقلة، هي اللي كطير من المقلة. كتسخنيها شوية، طفي عليها البوطة، كتخليها شوية هي كدفى، تحسي بها هكا هي دفات، حيدات من هذيك البرودة. كتعمليها في مولونيكس وطحنيها. هي زينة، كتنقي الصدر. عطات ليا واحد السيدة الله يرحم والديها وجربتها في راسي. كتنقي الصدر من بلغم، كنت كنكح استعملتها. كديرها غير هي والماء، هي في الاصل ديرها هي والحليب، ولكن انا ما عنديش مع الحليب، كنديرها غير هي والماء. كندير معلقة في الصباح، بالحق ما كنديرش قبل الفطور، من ورا الفطور، يعني كنكون واكلة عاد فاش كنشرب معلقة، ومعلقة بالليل. منين الانسان يبغي ينعس كيستعمل معلقة. ديرها مع الحليب، هي كدار مع الحليب، ولكن انا استعملتها غير مع الماء. بالتجريب كتنقي الصدر. انا استعملت دواء تاع الطبيب، ولكن دواء تاع الطبيب ما دار ليا والو. فارماسيان ما دار والو، درت هادي الحمد لله. دابا مني كان يضربني البرد، إلا جاتني الكحة ولا شي حاجة كنستعملها غير هي صافي، وافقتني بقيت كنستعملها. نشربها مع كاسة الما ومعلقة. الحمد لله، الله يشافي جميع المرضى، كاع اللي مريض الله يشافيه. اي والله جبنا في الصواب. والله يرحم الوالدين كاع من ورانا شي، يعني الانسان ديما كيفيد، فيد واستفيد. تا خصك تفيد الناس وتستافد. هذه هي بيض ومطيشة. مطيشة والبيض، ولا بيض ومطيشة، المهم هما جوج أكلات، بيض ومطيشة ولا مطيشة والبيض. غير مطيشة بعد ما تغسلها وتنقيها، تقطعها قطع بالقطع، ولا تقطعها وأنا كنقطعها غير على هاكا بيدي. بصلة، هذه بصلة الخضرية، دابا كاينة البصلة الخضرية. درس درس ولا 2 دروس تاع التومة، تومة، توم وبصيلة.
كتزيد مع الزيت زيت البلدية، إلا عندك زيت البلدية كدير زيت البلدية، الزيت الرومية، البصلة مقطعة، ودير معها حتى الفلفلة خضرا، كاينة فلفلة خضرا كتزيد معها فلفلة خضرا، الزيت، كمون، البزار، خرقوم البلدي، ملون البلدي، قزبر والمعدنوس مقطع، شي معلقة معلب طماطم، معلقة معلب الطماطم كتخطر هاد البيض ومطيشة، كتخطرها كتوقفها، خرقوم ملون البلدي، الملح، قليل من الملح حسب الذوق، كنديروها الطيب بالصحة والراحة. هنا كناخدو بصلة مقطعة، قزبر، معدنوس، طماطم محكوكة، شوربة بيضاء، حريرة البلبولة، إبزار، القليل من الإبزار، الملح، لا كانت كديري شوية الملح، ولا كانت ناقصة كتعاودي تزيدي كتذوقي باش ما تجيش مالحة، الزيت، ولا كانت الزيت البلدية أحسن. هاد الشوربة صحية، هاد الحريرة البيضاء صحية، هاد البلبولة أصلا صحية، لليل، هي بالليل شربيها، كتعملي فيها تا الزيت البلدية، كتشدي البلبولة تفزييها، تخوي عليها الما وتخليها باش ترطاب هي، كتزيدي معاها، أنا البلبولة كانت غليظة، لقيت البلبولة غليظة، زدت معاها معلقة تاع الدقيق الأبيض، فورس، معلقة الفورس، وكتخليها تا كطيب، ملي كتكون فازقة دغيا كطيب مزيان، هي زوينة، كتجي زوينة، وتزيدها تا الزعتر، أنا نسيت الزعتر، تزيدها تا الزعتر، وبالصحة والراحة، تقدميها كتجي على هاد الشكل، بالصحة والراحة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنتمنى يعجبكم الفيديو وديروا اشتراك.